بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوانا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول في اللون أي تميزت ما كنجدد معكم اللقاء مرة أخرى بحلقة جديدة كتخص أخبار نادي الوداد الرياضي. في بداية هذه الحلقة إخواني وأخواتي الكرام، بغيت نتفاعل مع واحد البوليميك كان البارح بخصوص بعض التصرفات ديال الجماهير ديال الجيش الملكي. البارح كانوا يعني الفرق المغربية شاركوا في المنافسات الإفريقية، سواء الكأس ديال الكونفدرالية أو عصبة الأبطال الإفريقية. الوداد الرياضي حقق انتصار مهم خارج الميدان بتنزانيا. آسفي بنفس المنافسة خسروا أمام الفريق الجزائري على أرضهم وبين جماهيرهم بإصابة ل0. نهضة بركان كيحقق نتيجة جد مهمة خارج الميدان بنيجيريا بإصابتين ل0، في حين الجيش الملكي تعثر بين جماهيره وعلى أرضه أمام الأهلي المصري. على أي حال، المباراة ديال الأخيرة هذه ديال الأهلي المصري والجيش الملكي عرفت واحد الأحداث صراحة غير رياضية. أولا ساهم فيها الحكم كذلك، اللي يعني كان بعض الظلم صراحة اللي تعرض ليه الجيش الملكي. ضربة جزاء كانت واضحة لم تعلن للجيش الملكي، تعرضوا للظلم للمباراة الثانية على التوالي، سواء خارج الميدان المباراة الأولى أو البارح داخل الميدان مدينة الرباط. تعرضوا ل يعني العدم إعلان ضربة جزاء كانت واضحة. الحكم يعني كان متساهل جدا وساهم في بعض الأشياء اللي خرجت عن السيطرة البارح في المباراة. كذلك الكاف اللي ما فهمناش علاش في دور المجموعات لا يرغم الأندية على أنهم يوفروا تقنية الفار. إن الفار إذا ما كانش شنو غادي شنو راه الناس راها ولات كتحيد الظلم على راسها بالفار، ولو ان بالفار حنا عندنا في المغرب وكنتعرضوا لمجازر تحكيميه، ولكن على الاقل في المنافسات الافريقيه يعني بالفار الفار كيحاول انه يساعد شويه الحكم، ولو ان الا كانت نيه على انه يكون متحيز لفريق على فريق اخر، راه واخا يكون ماشي الفار، يكون عين الصقر. البارح الجماهير ديال الجيش الملكي صراحه عطات واحد الصوره سلبيه من خلال الطريقه اللي تعاملوا بها مع اللاعبين ديال الاهلي المصري. شفنا ملاسه البارح تلاحت عفوا في التيران، الحجر القراعي. هاد العقليه المتحجره راه صافي بركه راه صافي شي درتوه مع الفراقي الكبيره في المغرب. فين ما كتمشي شي فرقه عندكم كديروا لها هاد الحاله هادي وصافي. حنا دابا ندوزو دابا المنافسات الافريقيه نبداو نشوهوا ثاني في راسنا. ملعب مخسور عليه الملايير، تجو نتوما تبداو تفرشخوا فيه بديك الطريقه، والحجر والملاسات. موكوينا فاش كان دخل حجره قال لك لا، ديك الحجره راه جايبينها من برا. ملاسه دابا قال لك لا، راه ملاسه هادي راه مع التيران كان باقا فيه الاشغال. شنو زعما واش كتضحكوا على الوقت؟ بركه. دابا هو الاعلام المصري ناض دابا كيدير الضغط، وغالبا غيكونوا عقوبات على الجيش الملكي والجماهير ديالو، اللي خاصها تفهم ان بهاد الممارسات راه كتضغط على الفريق ديالها وكدير غير مشاكل الفريق ديالها، والفريق ديالها هو اللي غادي يتضرر، وهما اللي ما غاديش يتفرجوا في الفريق ديالهم داخل ارضهم وهنا في المغرب. ما غاديش يعني يقدر يكون ما عندهمش الحق انهم يلعبوا يتفرجوا مره اخرى في الفرقه ديالهم ولا يشجعوها، لان الكاف ضروري غادا دير بعض العقوبات، خصوصا الى الحكم دار شي تقرير اللي اشار فيه كل الاشياء اللي شفناها احنا بعدا في التلفازه. اما اللي ما شفناهش راه حدث ولا حرج. لذلك فالجماهير ديال الجيش الملكي خصها تعيق شويه وتزيد لقدام. حنا راه الوداد الرياضي راه تعرضنا لظلم تحكيمي في الرباط اللي عقلته. الحكم المصري اللي حرمنا من ضربات جزاء وبيوتا في 2019. يعني في هاد العشر سنوات الاخيره تعرضنا لظلم تحكيمي يعني اللي بزاف، ورغم ذلك وما كانش الجماهير ديال الوداد الرياضي كدير بحال هاد الفضيحه هاد. دائما كيكون الالتزام، وكنحاولوا نضبطوا النفس. بغيتو تشجعوا شجعوا بالصوت ديالكم، بالاهازيج، بالضغط، بالتصفار، بالتصفيق. هذا هو يعني تقدر دايز داك الشيء، ولكن
بالحجر وبالقراعي وبالملاسات، راه ما هكذا نشجع فرقنا. البارح إخواني وأخواتي الكرام كان تعرض ستيفان عزيزكي اللاعب البوركينابي لواحد الإصابة على مستوى الرأس، ونقل على إثرها للمستشفى. الوداد الرياضي أعلن بعد ذلك على أن اللاعب غادي يبقى واحد 24 ساعة في المستشفى على حسب البروتوكول، خصوصا ديال الضربات اللي كيكونوا في الراس، لأن كيكون عندهم مضاعفات، فخاص ضروري يبقى واحد 24 ساعة في المستشفى. وداروا لي بعض الفحوصات الدقيقة. بعد 24 ساعة ملي كيكون الأمور بخير وعلى خير كيخرج. الحمد لله خرج اليوم ستيفان عزيزكي بصحة وعافية، وكنتمنوا ليه إن شاء الله دوام الصحة. اللاعب غادي يشارك مع المنتخب البوركينابي إن شاء الله هاد كأس الإفريقية في المغرب، وكنتمنوا ليه التألق بطبيعة الحال مع المنتخب ديالو، ما عدا إلى تلاقاو ضد المنتخب المغربي بطبيعة الحال. البعثة ديال الوداد الرياضي ان شاء الله غادا تقلع ان شاء الله لدبي، ومن دبي ان شاء الله يجيو للمغرب. اليوم في الصباح راهم تبحروا مع راساتهم في السواحل التنزانية. شفنا بعض الصور ديال بعض اللاعبين اللي يعني كيف ما كتعرفوا راه سالات اخر مباراة اللي يعني كانت شاغله البال ديال اللاعبين قبل من هذا التوقف الدولي. بعض اللاعبين غاديين يمشيو ان شاء الله يلتحقوا بالمنتخب المغربي المشارك في كأس العرب بقطر، الهنوري، مفيد، وكذلك الحارس بن عبيد. كنتمنوا لهم ان شاء الله التألق كذلك مع المنتخب المغربي الرديف اللي من المرشحين باش انه يفوز بهذه الكأس العربيه ان شاء الله. كل التوفيق للاعبين ديالنا، وكنتمنوا ان اللاعبين ديالنا ان شاء الله ملي يرجعوا ونبداو البطوله وكاس الكونفدراليه الافريقيه بعد كاس افريقيا ان شاء الله، لما نتوجوا كابطال لافريقيا مع المنتخب المغربي، اللاعبين ديالنا كلهم يرجعوا بدون اصابات ويكونوا دائما متنافسين، ونستافدوا من اللاعبين ديالنا ان شاء الله باش ان شاء الله نعاودوا نرجعوا للبطوله والكاس الكونفدراليه الافريقيه لمحاوله الفوز بجميع الالقاب الممكنه الى بغى الله هذا الموسم ان شاء الله. مؤخرا إخواني وأخواتي الكرام شفنا عادل هرماش حاضر بقوة أينما حل وارتحل الوداد الرياضي، مع العلم أن عادل هرماش يعني هو فقط مستشار تقني على حسب يعني الإعلان اللي كانوا علنوه على أنه تعاقدوا معه الوداد الرياضي. والعمل اللي كنشوفوه كيديروا هو اليوم هو عمل ديال المدير الرياضي وليس عمل ديال مستشار تقني، لأن الوحيد اللي عنده الحق يدخل المستودع ديال الملابس، وشفناها يعني في عديد من المباريات، سواء المباراة ديال الوداد الرياضي ضد الحسنية أكادير، شفناه كذلك البارح في المباراة ضد عزام التنزاني مع اللاعبين، وفي المباريات كاملين تقريبا مني جا كيبان لك عينه على كل صغيرة وكبيرة يعني في الكواليس ديال نادي الوداد الرياضي. المدير الرياضي عادة كتكون عنده السلطة يحضر لجميع الكواليس ديال الوداد الفريق الأول، لا التدريب، لا أنه يقدم ملاحظات للمدرب، يعطي تقارير للرئيس على شنو كيجرى بالنسبة للفريق الأول، ويعني ويعطيها الإدارة خصوصا الرئيس. هرماش كيبان على أنه كيقوم بعمل جيد، خصوصا حتى محمد امين بن هاشم راه شكروا بزاف ديال الندوات الصحفيه، وقال على انه حتى بالنسبه للانتدابات فعنده واحد الباغ اللي ربما نشوفوه في هذا الميركاتو الشتوي ان شاء الله يقدر يبان داك اللفه ديالو ان شاء الله، والتاثير ديالو على العمل اللي كيقدموا داخل نادي الوداد الرياضي. وسمعنا ان بعض الاسماء اقترحت من طرف هذا اللاعب السابق الدولي عادل هرماش. كنتمنوا ان شاء الله الوداد الرياضي يتكمل بهذه الطريقه هذه، طريقه عمل يعني مزيانه. مدير رياضي انا كنت كنتمنى انه يتنصب اوفيسيالمون كمدير رياضي، ماشي فقط مستشار تقني كيف ما كيقولوا او مستشار رئيس. كل التوفيق لعادل هرماش. فقط شفنا مثلا هذه الخرجه ديال الوداد الرياضي لدوله تنزانيا، القناه ديال الوداد الرياضي ولا القناه الاخرى ديال وداد تيفي ما كانوش يعني فيديوهات حصريه
وكثيره، يعني على الكواليس ديال هاد الرحله ديال الوداد الرياضي لطنزانيا. العلم ان هاد المناسبه هي شرط اننا نكثروا من لي فيديو، نكثروا من لي زانترفيو، ونمشيو ونقدموا واحد المحتوى كثير خارج ارض الوطن، خصوصا ان احنا في طنزانيا دوله سياحيه. كاين بزاف ما يدار. اللي كتشوف مثلا القنوات ديال الاهلي المصري راهم دخلوا حتى للمغرب، جاو حتى لكازا، هما لاعبين مع الجيش الملكي، وجاو حتى للسطور ديال الوداد الرياض، واعتبروه من المعالم ديال مدينه الدار البيضاء. جاو للسطور ديال الوداد الرياضي و داروا عليه روبورتاج، على العديد من الاشياء. بغينا بحال هكا حنا سميتو القنوات ديال الوداد الرياضي بحال هكا نبقاو نروجوا للفريق ديالنا. راه هادشي هو اللي تيجيب لي في، هادشي هو اللي تيجيب التفاعل، هادشي هو اللي تيجيب لي زابوني، هادشي هو اللي تيجيب لي سبونسور، هادشي هو اللي تيجيب بزاف ديال الاشياء، وكيخلي القيمه ديال الديجيتال انها تطلع. بطبيعه الحال حنا ما غاديش نوصلوا الاهلي لانهم قنوات تبارك الله وقنوات فضائيه وعندهم داك الشيء هما محترفين فيه. حنا يلاه بدينا، ولكن حنا كنحاولوا نمروا دي ميساج لعل وعسى تكون اذان صاغيه من الاداره ديال نادي الوداد الرياضي، لان في الديجيتال ان شاء الله في مستقبلا ان الجماهير ديال الوداد الرياضي باغا تعرف الفريق ديالها، تعرف الاخبار ديال الفريق ديالها، التنقلات كذا، لي زانترفيو مع اللعابه فين كيمشيو ملي كيجيو. مثلا اللعابه البارح راه مشاو صلاو الجمعه، صلاه الجمعه، علاش ما يكونش شي فيديو على ديك صلاه الجمعه ونعرفوا بالثقافه مثلا التنزانيه وكذا، واللعابه ديالنا نشوفوا اداريين خارجين كيدوروا كيعرفوا بالمغرب، كيعرفوا بكره القدم المغربيه، كنعرفوا بالنادي الوداد الرياضي الزعيم الحقيقي لكره القدم المغربيه. يعني كاين اشياء اللي صراحه خصنا نحاولوا نجتهدوا فيها الا بغينا نرفعوا من المستوى ونزيدوا كذلك بالقيمه ديال الفريق ديالنا اعلاميا، ماشي على ارض الواقع. حنا في المغرب راه عارفين الفريق ديالنا اش كيسوى، ولكن خصنا نحاولوا اننا نخدموا على هذا المستوى ديال التواصل والديجيتال او فيتور. ربما غادي يكونوا هناك دي فيديو ابري، بحال مثلا وداد تيفي راه تيديروا دي فيديو، غيقدروا يديروا شي فيديو على شنو وقع في تنزانيا، ولكن حنا بغينا الحصري قبل من المباراه، في السفر، الايروبور ملي كانوا غاديين اللعابه، الايروبور كيفاش كيوجدوا، كيفاش غاديين في الامارات كذلك، ملي مشاو الامارات وداروا لي سكان في الامارات. يعني كاين ما يدار، والجماهير ديال الوداد الرياضي وهاد القاعده الجماهيريه الكبيره كتسنى بزاف ديال الافكار وبزاف ديال المقترحات، وباغا عاد تفرج في الفريق ديالها وتعرف الاخبار ديال الفريق ديالها، لان فريمون راه ما كاينش محتويات اللي الواحد يقدر يتفرج فيهم ويمتع عينيه. وملي كنشوفوا الاهلي المصري راه هادشي اللي تيدير، فين ما تيتنقل الفريق كتلقى الالاف ديال لي فيديو، ماشي الالاف ولكن العشرات ديال لي فيديو اللي كيخليو الجماهير ديالهم يعني اجور مع يعني الحصريات ديال الفريق ديالهم، متعطشين باش يعرفوا كل صغيره وكبيره على الفريق ديالهم. وعلى ذكر العمل اللي كيقوم به عادل هرماش داخل نادي الوداد الرياضي، واللي بالمناسبه عنده دور كبير كذلك في هذا الميركاتو الشتوي اللي غادي يدعم فيه الوداد الرياضي. التشكيل ديالو بعض الاسماء بطبيعه الحال بالتشاور مع المدرب شنو باغي، كذلك النظره التقنيه ديال بن عبيشه، كاين هناك حسن ناظر، كذلك عادل هرماش اللي عنده علاقه جيده مع بعض اللاعبين خارج ارض الوطن خصوصا باوروبا. كان عنده فضل كبير كذلك بخصوص عادل، بخصوص عفوا حكيم زياش اللي دخل كذلك اللاعب نور الدين مرهبط. وحكيم زياش حتى ديك العلاقه ديالو مع الجماهير ديال الوداد الرياضي اللي كانت وقفات معاه لما تعرض لواحد الحمله اعلاميه عالميه لما تضامن مع القضيه الفلسطينيه، فبقات عندها واحد الاثر كبير داخل قلب حكيم زياش وخلاه انه يبغي يجي يتعرف على هويه هذا النادي هذا. وصراحه حكيم زياش الشيء اللي كنشوفوه اليوم كيديروا في الوداد الرياضي يفوق كره القدم باضعاف مضاعفه، بغض النظر على الديجيتال وعلى لي توني اللي كيتباعوا ديال حكيم زياش. كنشوفوه كيفاش كيتعامل مع اللعابه، كيفاش كيأثرهم، كيفاش واقف في الفيستير وكي انكوراجي اللعابه. صراحه برافو على حكيم زياش. كنتمنوا اننا ان شاء الله بعد التوقف الدولي نشوفوا المايسترو الساحر ان شاء الله، يعني المستوى ديالو
ان شاء الله يستفد منه الوداد الرياضي ان شاء الله، تقنيا ورياضيا ان شاء الله، داخل الملعب وخارجه بطبيعه الحال. كما قلت في هذا الميركاتو الشتوي كاين بعض الاسماء اللي سمعنا على ان من خلال الصحافه الفرنسيه وكذلك بتدخل من عادل هرماش الصحفي الموثوق سانتي اونا، اكد على ان الوداد الرياضي يرغب في التعاقد مع اللاعب ريان توزغار. هذا لاعب اف سي باو الفرنسي من اب مغربي ام مغربيه، هو اخ الدولي يوهان توزغار كيلعب مع تونس. هذا اللاعب هذا اللي مزيود في 2003 في افيجين، كيلعب في مركز الوسط المهاجم، كتبلغ عفوا القيمه السوقيه ديالو واحد 845 الف يورو، تقريبا واحد 850 مليون ديال السنتيم. بدا المسيره الكرويه ديالو مع نادي يو اس كونكاريو الفرنسي. هاد اللاعب هذا اللي نقدروا نشوفوه في الوداد الرياضي، بحكم ان بزاف ديال الجرائد الفرنسيه ربطات الاسم ديالو بالوداد الرياضي. صغير السن ولاعب صراحه اللي الارقام ديالو مزيان، وكنتمناو ان الوداد الرياضي يتوفق ان شاء الله في ان شاء الله في جلب بعض اللاعبين. كاين بعض الجماهير اللي كيقول لك ودي راه عندنا لاعبين ديال وسط الميدان، ولكن ملي كتشوف البارح مثلا غاب لك لاميرات، راه حنا شفنا راسنا تلفنا. بعض المرات كتشوف كتسمع بعض الاخبار، الزمراوي واش غيبقى في الوداد الرياضي ولا ما غاديش يبقى، يقدر يتصاب لك مثلا شي لاعب. فمزيان يكون عندك لاعبين ويكون عندك دي شوا، ولو اننا صراحه كنتمناو ان يكون هناك الاشتغال على بعض المكامن ديال النقص، خصوصا خط الدفاع بالنسبه للظهير الايسر، وشي لاعب يكون قناص من الطينه ديال اللاعبين الكبار المهاجمين، لان الوداد الرياضي اليوم يعاني من اتمام الهجمات بشكل كبير. الهنوري نعم مزيان، مهاجم مزيان، بروفايل ديالو مزيان، ولكن صراحه خصنا شي مهاجم يكون قناص كبير. مثلا كنهضروا على بنزا، الفتره ديالو اللي دوزها في الوداد الرياضي قناص كبير. الارقام ديالو اليوم في الدوري الصيني، ولو ان الدوري الصيني بعض الجماهير ما مقتنعاش به، لكن راه لعبوا فيه لاعبين كبار. الكعبي اللي كان تألق مع الوداد الرياضي راه كان هو جا من الدوري الصيني، كان جا فقط بريطي من الدوري الصيني، وبعد ذلك راك شفتوا كيفاش دار دي غون ماتش مع الوداد الرياضي. فكنتمناو كذلك ان الوداد الرياضي ان شاء الله يجيب لاعبين على المقاس. كاين كذلك اللاعب مصدق، هذا اللاعب هذا اللي ريزيلا الكونترا ديالو مع الزمالك المصري بحكم دوك المستحقات الماليه ديالو. لاعب اللي طلبوا بالاسم محمد امين بن هاشم. انا شخصيا كنثق في الاختيارات ديال محمد امين بن هاشم. محمد امين بن هاشم اختار الاميرات ودافع باش يجي. راك شفتوا الاميرات تبارك الله من احسن اللاعبين. غاب البارح ضد عزام التنزاني، شفنا الوداد الرياضي كيفاش عانات في وسط الميدان، خصوصا استرجاع الكره. شفنا الصبار كيفاش تألق في الوداد الرياضي، ولو الإصابة أثرت عليه وبعدته شوية على الوداد الرياضي. الواسطي كذلك غادي مازال يقول الكلمة ديالو. بن هاشم ركز بزاف على مصدق، وخصوصا أن مصدق غادي يجي فابور غراتويتمون الوداد الرياضي. يعني آخر الأخبار تؤكد على أنه قريب جدا من الوداد الرياضي. بمجرد ما يتفتح الميركاتو الوداد الرياضي غادي ان شاء الله يتعاقد مع اللاعب مصدق اللي كيعرفوا مزيان محمد امين بن هاشم، سبق ودربوا في الزمامره. لاعب اللي الوداد الرياضي كانت مهتمه به شحال هذا، ورغم الاهتمام فما ما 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 استطعناش اننا نفوزوا بالصفقه. اليوم محمد امين بن هاشم غادي يغلب يعني الحظوظ ديال الوداد الرياضي على الفرق الاخرى، بحكم ان عنده علاقه طيبه مع اللاعب. وحنا كنعرفوا محمد امين بن هاشم عنده كتكون عنده علاقه طيبه مع اللاعبين اللي كيدربهم، بحكم انه باقي جان وما فيش تمكريب باللغه ديال الكره. هو محمد امين بن هاشم ما فيش ديك القوالب مع اللاعبين. كاع اللاعبين اللي تدربوا معاه وكيعرفوه واشتغلوا معاه تيحترموه. خصوصا اللي كتشوف مثلا خط الدفاع ديالنا، المدافع الهولندي
ما كيقنعش مزيان. المدافع البرازيلي بعض المرات كيدير دي غون ماتش، وبعض المرات كيبان لك كيدير اخطاء بدائيه. امين ابو الفتح المستوى ديالو صراحه هذا الموسم طوب. نعم كاين بعض الاخطاء بعض المرات. البارح ما كانش في التوب نيفو ديالو، ولكن هو احسن مدافع دابا كاين في الوداد الرياضي. الا جا مصدق غالبا نقدروا نشوفوا مصدق وابو الفتح. الا مصدق بين الاوراق ديال الاعتماد ديالو، خصوصا اننا كنعانيو من عدد كبير في اللاعبين الاجانب، اللي كنتمنى اننا ان شاء الله على الاقل دوك اللاعبين البرازيليين نحاولوا اننا يعني يا اما نبريطيهم او نقلبوا لهم على عقود يستافد منهم الوداد الرياضي. على اي حال الميركاتو الشتوي ما بقى ليه والو. كاين هناك لاعب مدافع اللي غيساني يسيري مع الوداد الرياضي، وسط ميدان كذلك. وكنتمنى ان يكون عندنا شي وسط ميدان دفاعي اخر، لان البارح لاميرات عرى على الغياب ديالو، عرى على النقص اللي عندنا في وسط الميدان الدفاعي. وكذلك الظهير الايسر اللي خصنا ضروري ظهير ايسر يكون في التوب نيفو، وبطبيعه الحال مهاجم قناص، لان توميسون صراحه لا يقنع. والهنوري البروفايل ديالو غنخدموا به، ولكن خصنا شي مهاجم قناص على شاكله اللاعب مبينزا اللي كان داز في الوداد الرياضي. وماشي مبينزا راه داز، وعندنا هدافين صراحه توب نيفو. فبالتالي كنتمناو ان الوداد الرياضي يتوفق في هذا الميركاتو الشتوي ان شاء الله، ونجيبوا لاعبين على المقاس. اخواني واخواتي الكرام، الى هنا انتهت هذه الحلقه. نهايه اسبوع موفقه. كنتمنى من الله يسر لكم في كل ما تتمنون ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.